منه هاممنا ابدا اذا بيروح حافظ الاسد ولا بيبقى، منه هاممنا ابدا اذا بيتغير النظام ولا ما بيتغير، بيتغير ولا 60,000 عمره ما يتغير. اذا اجى نظام غير هيدا انا بشك انه النظام الجديد يعمل نص يلي هيدا عمله. يعني بيقولوا لنا اذا هيدا فل الله يستركم من يلي بده يجي، بعتقد اضرب من يلي اجى، ما بفتكر حدا بعد معقول يجي. نحن بدنا امن المجتمع المسيحي لما يصير فينا مثل مسيحية سوريا او العراق او مثل مسيحية مصر.